Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. On va continuer donc sur les bases de données. Donc aujourd'hui, on va faire le cours de SQL. Donc les dernières vidéos, les derniers cours اللي كنا شفنا هو Meurize. Donc كنا Meurize هضرنا على comment faire une bonne conception d'une base de données, كيفاش نصايبوا ال MCD, graph dépendance fonctionnelle, كيفاش نصايبوا ال MLT. دابا هنا احنا صايبنا ال MLT. Donc après, la prochaine étape هي خصنا نكرييو la base de données ديالنا. خصنا automatiser هذيك la base de données نكريوها. هنا pour créer donc les bases de données. Donc كاين ce qu'on appelle des SGBD, des systèmes de gestion de bases de données. Donc قبل ما نبدا نشرح شنو هو ان SGBD ainsi de suite. Pour le cours ان شاء الله ديال هاد SQL غادي نخدموا ان شاء الله بالكور ديال W3 سكوز. دونك لو كور دو W3 سكوز واخا كيما قلت لكم عندي دوطخ كور مزيانين. دونك بيتيت نصيفطهم لكم بحال هاد الكور هذا حتى هو مزيان. كاين عندي هاد الكور الاخر اللي غنوريكم دابا هذا اون نوار حتى هو مزيان. واخا الكور اون نوار الي بلو سبيسيفي بور اوراكل. حنا دابا في هاد الكور غنخدموا باس كيو ال سيرفر، ولكن ملي غادي نشرح الكود حتى ديال بعض المرات حتى اوراكل نقول لكم ها كيفاش تدار في اوراكل، ها كيفاش تدار في ماي اس كيو ال انسي دو سويت. دونك غنخدموا حنا ان شاء الله باش بالكور ديال W3 سكوز لان مزيان. دونك اول حاجه نبداو دونك باش نكريو لي باز دوني بدا كاين سكون ابيل ان لونغاج اس كيو ال structured query language. دونك هاد اللونغاج اس كيو ال سي كوا؟ دونك هو لو لونغاج qui nous permet de créer les bases de données, les tables ainsi de suite, ou de faire des requêtes sur les tables. يعني تاخذ des données من la base de données ainsi de suite. دونك هاد اللونغاج اس كيو ال سي نورم، راه كما تشوفوا هنا راه من 1986 هو كاين هاد لا نورم ولا هاد لو لونغاج اس كيو ال. Donc, le langage SQL, bien sûr, il est implémenté par plusieurs, ce qu'on appelle SGBD, un système de gestion de base de données. Donc, le titre c'est l'anglais RDBMS. Donc, RDBMS, ou la RDB, Relational Database Management System. Relational Database Management System, l'anglais. Donc, RDBMS, ou le français, des systèmes de gestion de base de données relationnelles. SGBDR. Et il y a d'autres types de bases de données, que les bases de données Big Data, par exemple, basées sur NoSQL, que les bases de données Graph, Database, que les bases de données orientées objets, que les bases de données, les ranchons au cours d'IANA, mais les bases de données relationnelles avec SQL sont des bases de données très, très utilisées dans les applications, dans l'automatisation des systèmes d'information. Bien sûr, il y a des systèmes de base de données, de gestion de base de données qui sont بزاف. كلهم basés sur SQL قلنا le langage SQL، ولكن كاينين بزاف. كاين بحال دابا المشهورين بزاف كاين SQL Server اللي غنشوفوا في هذا الكور في ليكزيكسيون ديال لي روكيت. كاين اوسي اوراكل مشهور بزاف خصكم تعرفوه. دونك كاين ما SQL حتى هو معروف تخدموا به بزاف سورتو في لي سيت ويب مع PHP. دونك كاين بوستغري SQL كاينين بزاف. دونك هنا لي بلو كوني قلنا هما هاد الثلاثه. دونك SQL Server، اوراكل، ما اس كيو ال. دونك هنا في هذا الكور بيان سور غادي نهضروا على لو لونغاج اس كيو ال وغنكزيكوتيه في اس كيو ال سيرفر. هما صراحه تقريبا لي 3 اس جي بي دي، ما اس كيو ال ولا اكسس اللي شفنا شويه داك العام، ولا اس كيو ال سيرفر ولا اوراكل، كلهم عندهم تقريبا نفس اللونغاج اس كيو ال تيموديفيو غير شويه. يعني لي باز على نفسهم، بعض المرات تقدروا شي كلمه تكون مبدله. يعني دابا في هذا الكور باش ان شاء الله نتوما تستافدوا مزيان هادو الفي 3 سكوز، راه بعض المرات تعطيك كيفاش تدار اس كيو ال سيرفر، كيفاش تدار في ماي اس كيو ال، كيفاش تدار في اوراكل اكسس.
دونك نتوما اون باراليل تتقراو معايا اس كيو ال سيرفر، تاكزيكوتيو في اس كيو ال سيرفر، تتشوفوا حتى لي زوطخ سيستيم دو جيستيون شنو فيهم. دونك هذا لافونتاج ديال هاد الكور، داكشي اش غادي نخدم به ان شاء الله. دونك بيان سور قبل ما نبدا الكور اول حاجه خصكم ديروا هي تانستاليو، غنخدموا قلنا باش الاس جي بي دي اس كيو ال سيرفر. دونك اول حاجه خصكم ديروا هي لانستالاسيون ديال اس كيو ال سيرفر. بيان سور الشباب اس كيو ال سيرفر تقدروا تانستاليو n'importe quelle version à partir de 2008. بغيتو تانستاليو 2008، بغيتو تانستاليو 2012، بغيتو تانستاليو 2014، 2017، 2019، ما كاينش مشكل. باغ اكزومبل انا هنا انستاليت هاد اللين اللي قدامكم هو اللين ديال لانستالاسيون ديال اس كيو ال سيرفر 2014. دونك غنخليكم، نقدر نخلي اللين في الكومونتير ولا في الديسكريبسيون ديال الفيديو في يوتيوب. دونك هنا اول حاجه بيان سور غتانستاليو دو شوز، خصكم تانستاليو اس كيو ال سيرفر 2014 اكسبريس اديشن، ولا حتى ديفلوبر تقدروا تانستاليو ديفلوبر، ولكن اكسبريس اديشن مزيان لانه ليبر، دونك اوبن سورس بليتو ليبر. دونك هنا فري، دونك انستاليو اكسبريس اديشن. دونك هنا باغ اكزومبل ايسي غتلاحظوا تكوشيو باغ اكزومبل اكسبريس اديشن. هنا فيت اتونسيون، كاين اللي عنده 32 بيت يكوشي 32 بيت، اللي عنده 64 بيت يكوشي 64 بيت، انسي دو سويت. خصكم تيليشارجيو هذا، اون بليس تيليشارجيو حتى ماناجمنت ستوديو. دونك اس كيو سيرفر ماناجمنت ستوديو تنزل لتحت باغ اكزومبل هذا، وتاكدوا واش عندكم 32 بيت دونك 86 ولا عندكم 64 بيت. دونك غتيليشارجيهم بجوج. دونك اول حاجه بيان سور غتانستاليو اكسبريس اديشن هو الاول، سويفون، ومن بعد انستاليو بيان سور ماناجمنت ستوديو، لان الماناجمنت ستوديو هو اللي تيمكننا ندخلو نكريو ولا طاب بحال هو الانترفاس اللي غنخدموا بها. اللي عنده شي مشكل في الانستالاسيون راه كاينين دي فيديو مزيانين في يوتيوب، راك تصيفط لكم دي فيديو. بحال دخلتو اليوتيوب تبغى كومون انستالي مايكرو، بحال دابا هاد الفيديو اللي غنشوف دابا هادي جو كخوا بانت ليا مزيانه. دونك هيا داونلود انستال اس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو. دونك يوتيوب غتلقاو فيه بزاف ديال لي فيديو، راه حصلتو وقع لكم شي مشكل. تري بيان. دابا انا جو سيبوز كو جي بيان انستالي هاد الخدمه ديالي. دونك اول حاجه بيان سور تدير هي غادي تدخل بيان سور الاس كيو ال سيرفر. باغ اكزومبل انا عندي 2014، وغتكليكي بيان سور على اس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو. دونك اس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو. هنا بيان سور غتشوف على حسب في الانستالاسيون شنو درتي، واش اوثنتيفيكاسيون ويندوز ولا اس كيو ال سيرفر اوثنتيفيكيشن. دونك راه درتي اوثنتيفيكاسيون ويندوز في الانستالاسيون تدخل اوتوماتيكمون بلا ما تدخل مود باس. راه في الانستالاسيون درتي ان مود باس، غادي خصك تدخلو، دير اوثنتيفيكاسيون اس كيو ال سيرفر وتدخل مود باس، تدير سو كونيكتي بيان سور دابا، وغيخرج لك الانترفاس ديالنا. دونك دابا قبل ما نبدا الكور ديال اس كيو ال في دبليو 3 سكوز غنوريكم غابيدمون هاد كومون ترافايي افيك لو مود اسيستون، ولكن غير ما ندخلش في الديتاي ديال المود اسيستون، غير باش نوريكم بلا في اس كيو ال سيرفر ولا في اوراك ولا في اي بلاصه ولا في ما اس كيو ال تقدروا تكتبوا الكود دو كرياسيون ولا سكريبت دو كرياسيون، وتقدروا تكريو داكشي ماني افيك لاسيستون، يعني بالجرافيك. بحال دابا هنا راه بغينا سيبوزون اول ايطاب تيخرج ليا بحال هكا اس كيو ال سيرفر، خصني اول حاجه نكري اون باز دوني. لازم عندي واحد لابليكاسيون جو سي با جيستيون ديال شي حاجه، جيستيون دي ستاجير ولا شنو، خصني ندير بوطون دروا على داتابيز. بيان سور غندير نيو داتابيز وغادي نسميها لازم غنسميها جيستيون ديال شي حاجه، جيستيون باغ اكزومبل. بيان سور غتلاحظوا هنا تيعطيني اوتوماتيكمون تيتكرايو لي باغ اكزومبل دي شوز. هنا باغ اكزومبل سكون ابل لوجيكال نيم جيستيون، هنا سميت الفيشي لوغ هو جيستيون لوغ.
هادشي اوتوماتيكمون تيدار، لان من بعد غنشوفوا ان نقدروا نديروا هادشي بالكود، واللي تيهمنا الشباب هو الكود، لان فوز دي ديفلوبور راه دو تخدموا بالكود، لي روكيت دو كرياسيون، لي روكيت دو ليكتور ولا دو سيليكسيون دو موديفيكاسيون دانسيرسيون، هادشي كامل غادي نقراو في هاد الكود. ولكن غير باش نبين لكم في الاول انكم تقدروا تكريو هادشي كامل مانيوالمون وتدير اوكي بيان سور. غتلاحظ بلا تكريا لك واحد الداتابيز. هنا جيتي لي داتابيز غتبان لك واحد الداتابيز زادت سميتها جيستيون، راه حليتيها غتلقى لي طابل ديالها انسي دو سويت. بحال دابا هنا في لي طابل باقي ما فيها حتى طابل. دونك سيبوزون بغينا نكريو لي طابل بالجرافيك. دوك هاد لا طابل عندي باز واحد لا طابل سميتها ستاجير ولا سميتها جو سي با كوموند ولا سميتها كليون. باز ندير بوطون دروا على طابل ونكليكي على طابل وغن اجوتي. راه لاحظتو غير بالجرافيك واحد لا طابل هاي كولون نيم غنبدا نكري هنا لي كولون. باغ اكزومبل الكليون نسمي طابل كليون الاولى عندها الاي دي كليون، هنا تنجيب التيب ديالو. التيب ديالو باغ اكزومبل غندير هي كاين الشباب لي تيب حنا غنشوفوهم، كاين فار شار ولا ان شار ولا شار. دونك فار شار هي تنستعملو بزاف، دونك هي شين كاركتير. لازم تنقول ليه فار شار باغ اكزومبل باغ ديفو. باغ اكزومبل هنا تعطيني فار شار دو 50 اونت بارونتيز 50. هذا كوا 50 تنقول ليه الماكسيموم ديال هاد اي دي كليون غيكون فيه 50 50 كاركتير. دونك فارشير هي شين كاركتير. سينو نقدر ندير انت. هنا تلاحظوا تيقول لك هنا في الجناب على اليمين واش الله نولز ولا لا. يعني واش ممكن تدخل فيه لي نول. صدي كوا نول. نول هي ملي تبغي تدخل لي فالور في لا طاب ديالك، واش تقدر هذيك لا كولون ما تدخلش ليها فالور، يعني تكتب فيها نول يعني ما فيهاش فالور. هاي مكوشي يعني تقدر تدخل نول. راه ديكوشيتيها ما يبقاش يكون عندك الحق في نول. تري بيان. نقدروا نزيدوا دونك قلنا اي دي كليون، نقدروا نديروا النون ديال الكليون بيان سور نديروهم لاصقه نون كليون. نديروا هادي فارشار باغ اكزومبل شين كاركتير فارشار ديال 50 ماكسيموم يعني 50 كاركتير. نقدروا نديروا لاج ديال الكليون، ديروا لي شون اللي بغيتو. باغ اكزومبل نديروا انت ولا ديروا فلوت. فلوت كاينه دوبل كاينه انت انسي دو سويت ريال انسي دو سويت. دونك نقدر ندير واحد القضيه. حنا قلنا في اون طابل كاينه اون كلي بريمير، نقدر ندير بوطون دروا على اي دي كليون وندير سيت برايمري كي. لاحظتوا باش ترجع لي بريمير تلاحظوا تتزاد عليها بحال هاد الساروت. هنا راه لاحظتوا الله نيلز ولا درتيها كلي بريمير ما تبقاش كوشي ديك الله نيلز تولي ديكوشي، لان كلي بريمير ما يمكنش تكون نول. ضروري خصك دير فيها واحد لا فالور لان اونيك تتيدونتيفي هذيك لا طابل. تتكريو الشباب لي شون كاملين اللي بغيتو. نقدروا نديكوشيو هاد لو نون كليون نديكوشيو هادي نرجعوه. ما يمكنش يكون نول، يعني ضروري النون خصو يدخلوا ليا. الاج نخليو يقدر يكون نول وديروا في الاخر كونترول اس ولا سوفغاردي وتسميو لا طابل. لا طابل لازم نسميها كليون وغدير اوكي. نورمالمون غتلاحظوا راه مشينا دابا لهاد لي طابل ديال لا جيستيون ديالي. ندير اكtualiser دونك ريفريش. دونك عندي بلونغلي ريفريش غتلاحظوا يتزادت ليا دي بي او بوين كليون. دي بي او هو الشيما اللي فيه هاد باغ ديفو فيه لي طابل كاملين. الشيما باغ ديفو ديال اس كيو سيرفر هو دي بي او. هاد الشيما نقدروا نبدلوه. نقدروا تكريو واحد الشيما ديالكم وديروا فيه تسمى شيما غولاسيونيل وديروا فيه لي طابل ديالكم اللي بغيتو. نقدر نوريها لكم من بعد هاد القضيه. دونك باغ ديفو دي بي او بوين كليون. دونك الكليون ديالي هي لا طابل زادت لاحظتوا. نقدر دابا نسد هنا. دونك سيبوزون بغيت نجبد هاد لا طابل كليون نقدر نكليكي عليها دو فوا باش نجبدها، ولا ندير بليتو هنا غيجبد ليا لي كولوم ديالها. لاحظتوا هما لي كولوم ها هي كلي بريمير عندي اي دي كليون. وهنا لاحظتوا الكلي بريمير تسميها تتسمى هادي. دونك هنا عندي بي كا انت نوت نول. دونك النون ديالي باغ اكزومبل فارشار دو 50 نوت نول. وعندي اج انت نول يعني يقدر يكون نول يعني يقدر ما ندخلوش. دونك تعطيني المعلومات كاملين. هنا تي افيشي لي لي كونترانت. وهنا باقي ما عنديش ما كريتش لي كونترانت. غنوريكم من بعد كيفاش كرييهم. لي كيز راه لاحظتوا هنا واحد الكلي بريمير اجوتات سميتها سماها بي كا كليون. هادشي غنوريكم كيفاش نديروها الشباب ب بلو كود.
دونك هنا اوتوماتيكمون سيبوزون بغيت نعاود نجبد هاد لا طابل كليون، بوطون دروا غندير ونشوف باغ اكزومبل ديزاين، غنكليكي على ديزاين غيعاود يخرج ليا لي كولون ديالها. نقدر نزيد فيها اون كولون باغ اكزومبل ولا شي حاجه نعاود نسدها. سيبوزون بغيت نافيش ناجوتي دي زانفورماسيون في هذيك لا طابل كليون. دونك هنا خصني ندير ايديت ها هي ودخل لي زانفورماسيون. هنا الاي دي كليون غنعطيه باغ اكزومبل واحد نو. سيبوزون هنا خليته نول، ندير الاج 20 عنده 20 عام ودز خليت النو نول، اعطيني ايرور يقول لي لا راه النو انت قلتي لي ديرو نوت نول، يعني دابا تدخل فيه شي فالور غنسميه باغ اكزومبل احمد. اذا كومبري عاد ندوز دابا يدخلها باغ اكزومبل الاي دي الثاني جوج ابراهيم، غنعطيه باغ اكزومبل 30 طون انسي دو سويت، وندير كونترول اس ديالي بيان سور ونسد هنايا. نورمالمون اوتوماتيكمون داكشي تتكريا. دابا سيبوزون بغيت نافيشي لا سيليكسيون، دونك قبيله درت ايديت غنقرا لكم من بعد هي انسيرت، تنديروها بالكود بانسيرت. دابا غنبغيو نسيليكسيوني ونافيشيو كاع لي زانفورماسيون. باغ اكزومبل سيليكت توب 1000 راوز، يعني نافيشيو لي 1000 بروميير لين في لا طابل، تنكليكيو عليها. هنا راه لاحظتو تيافيشيو ليا لا طابل ديالي، دونك اي دي كليون نون كليون اج، تيافيشيو ليا لي لين ديالها اللي كاينين هنا عندي. غتبان لكم دابا عندي غير دو ليني، عندي واحد وجوج احمد 20. ولاحظتوا تيكري لي واحد لا سيليكت، انا نقرا لكم هادي. دونك حنا بيان سور نتوما هاد الكود ما كتبتوش، درتو غير بوطون دروا افيشي لي 1000 بروميير لين وافيشي لكم هادشي. نقدروا نكريو باغ اكزومبل ميم اون اوتر طابل. دونك نسدو هادشي نعاودو نديرو بوطون دروا على لي طابل ونديرو طابل، نديرو واحد الطابل اخرى باغ اكزومبل كوموند عندها جو سي با اي دي كوموند، التيب ديالو باغ اكزومبل نديروه حتى هو انت. عندي نقدروا نديرو عندها اي دي كليون. هاد اي دي كليون الشباب غتكون نورمالمون شنو غتكون فورين كي، دونك غنديروها حتى هي انت، حيت فورين كي غتكون دو ميم تيب كو الاي دي كليون ديال لا طابل كليون. وغندير باغ اكزومبل شي اخر باغ اكزومبل كونتيتي، نو خص يكون حتى اي دي برودوي، باقي ما مكرياش دابا طابل برودوي. دابا هاد التيست هذا نديرو باغ اكزومبل كونتيتي وصافي. كونتيتي باغ اكزومبل حتى هي نديروها جو سي با نديروها انت. بيان سور غندير بوطون دروا سيت برايمري كي اي دي كوموند. نقدر اي دي كليون ندير هادشي بالجرافيك غنديرو فورين كي. وكيفاش غنديرو فورين كي؟ غندير لي بوطون دروا غنمشي ريليشن شيب وغندير كليك على اد وغيتاجوت اوتوماتيكمون. راه لاحظتو فورين كي هنا وتنمشي تيسميوها ليا تري بيان. وغنمشي هنايا الديسكريبسيون لا باردون هنايا كليكي ونسيليكسيوني. دونك عندي باغ اكزومبل هنا اش غنقول بيناش وبيناش غتكون بين الاي دي كليون ياك بيت اي دي كليون في الفورين تيبل، وبين كليون غندير ليها شون اي دي كليون. دونك غتكريا ليا فورين كي. دابا الشباب تندير هادشي جرافيكمون كونترول اس باش نكري سميت لا طابل نسميها كوموند، يلاه سميتها لان يلاه كريت فيها لي شو. وندير اوكي يس تري بيان ونسد. غتلقاو دونك دابا ملي غندير ريفريش نورمالمون غيتاجوتا ليا طابل كوموند. غتلاحظوا دابا هنا كاين ان بتي ديكالاج الشباب، صبروا معنا مع الصوت مع الصوره. دونك هنا لاحظتوا غتاجوتا ليا طابل كوموند.
نقدروا ميم نديروا الكود ديال الكرياسيون. دابا هادشي كله درناه غرافيك. سيبوزون بغيتي تافيشي الكود ديال الكرياسيون دون طابل، تتمشي بوطون دغوا على سميت لا طابل، تدير سكريبت تيبل از، تدير كرييت تو، تدير نيو كويري يعني نوفيل روكيت، نيو كويري اديتور ويندوز، تافيشي ليا لو كود دو كرياسيون. هاي كرييت تيبل كليون انسي دو سويت. هادشي اللي غنوريكم الشباب من بعد دابا بالكود. دونك هادشي بيان سور ما نديروش حنا، ما عندنا ما نديرو بهادشي بحال هكا بلاسيستون، حنا بغينا الكود. تقدروا ميم الشباب تافيشيو الجراف. باردون، غتمشي لداتا بيز دياغرام. دونك نيو داتا بيز دياغرام، كليكي على يس، سيليكسيوني لي طابل كاملين ودير اد. غيتاجوتا لكم، راه لاحظتوا يتكريا لكم لو شيما بحال هذا، ملي يتكريا لكم بحال تقريبا الام ال دي. لاحظتوا الام ال دي ديال هادشي اللي كرينا، راه لاحظتوا عندي دو طابل، عندي كليون كوموند، عندي كلي بريمير مع كلي اترونجير انسي دو سويت. دابا هادشي الشباب ما عندي ما ندير به. دابا بالنسبه لي انا هادشي ما عندي ما ندير به. انا شنو باغي الشباب؟ باغي ندير هادشي كامل دون مانيير مانويل بالكود. اذا كومبري. باش ما تجيش هاد لا فيديو طويله غادي نحبس الشباب هنا. دونك هضرنا دابا على اس كيو سيرفر، كيفاش انستاليو، كيفاش كريو دي طابل غابيدمون كلي بريمير كلي اترونجي، وكاين غابيد ما دخلتش الشباب في الديتاي اون اوتيليزون لاسيستون. دابا غنحبس التسجيل هنا وغادي ندير فيديو كيفاش ندخلو دابا للكود ان شاء الله.